بسم الله الرحمن الرحیم. لم تجد أي أثر للطف علي صحيح؟ ألم تنامي بعد؟ إلى أين تذهبين؟ نحن في منتصف الليل. هل بقي مكان لم تبحث به بعد؟ هذا مستحيل. بحثت حتى آخر منزلين من ذاك الطرف، لم يبقى مكان. بلى، قبيلة البرابرة. تقولين المستحيل يا لطيفة. أنت تعلمين جيداً إن قرر أحد ما الذهاب إلى قبيلة البرابرة، إما أن يعود ببدن مقطع أو يسمع خبره. ليس لدي أحد أرسله، فأنا أخشى يمكننا أن نذهب إلى جاهان مهما كان، إنها من عشيرتهم، لا أحد يردها خائبة. لقد قطعت جهان علاقتها بهم منذ سنوات طويلة، ولا تتردد إلى قبيلتهم. ما الذي تقولينه؟ هل فقدت عقلك؟ لقد فقدت ابناً أيها المؤمن. ألا ترى حالتي؟ لله يسمع أنيني ولا عبده حتى الآن، وقد عادت شعلة الأمل إلى قلبي تطفئها بهذه الطريقة. إما أن تأتي معي أو سأذهب وحدي. حسناً، ابقي وسأذهب بنفسي. لن تذهب وحدك إلا إذا وضعوني في القبر، خطوة بخطوة معك. يكفيني فراق اللطف علي، لا أستطيع تحمل غيابك بعد الآن. حتى لو كان في الحياة أو في الموت فمعا. مرحباً! أريد مقابلة زعيم القبيلة. تعالوا وتكلموا معي، فأنا لم آتي من أجل الحرب. تمهلوا، لا تؤذونا أرجوكم. نحن رجل وامرأة، فقدنا طفلاً.
لقد جئنا إلى هنا لنلتجئ إليكم من أذى الزمن. لدينا حديث مع زعيم قبيلتكم، نسمع جوابه ونعود أدراجنا. لقد دخلتم أرضنا من غير إذن. من قال لكم إن لديكم الحق بأن تدخلوا بهذه البساطة وتطلبوا رؤية زعيم القبيلة؟ أنا زعيمة القبيلة، لا تخاف. أنا لست خائفاً، أنا الذي تريناه تخلى عن حياته وسلك طريق الصحراء، وأقف الآن من أجل مقابلتك. إن كنت لست خائفاً على نفسك، لما أحضرت معك امرأة لتستعطف قلوب الناس هنا؟ هذه المرأة التي أمامك تحمل حزناً كبيراً، وجميع من في البلاد يعلم قصة فاجعتها المؤلمة. ما هو وجعك؟ لقد سرقوا فلذة كبدي من بين يديه. لقد فتشنا الأرض وبحثنا في كل مكان عن ابننا. اسمع أيها الرجل، لا أحد يلتجئ لقبيلة البرابرة، ولا يعنيهم امرأة ولا ابن، يقتلون كليهما ولا يترددون أبداً. لقد ذقت نار الفقدان، فقدت طفلي. لقد أحرقتني هذه النار. أحلفك بأمك التي فقدتها، إن كنت قد رأيت ابني أو سمعت عنه قولي لي شيئاً. إنه فتى وسيم وذكي، شعره مجعد وأسود، اسمه لطف علي جان. لقد سمعنا أنهم قاموا باختطافه بحجة العنقاء. هل رأيتما أي دلالة على اختطافه؟ ما أعلمه هو ما سمعته. رجل فقد 4 أصابع من إحدى يديه. لقد رأيت رجلاً بدون أصابع. ألم يكن لديه طبعة على جبينه؟ نحن لا نعرف ولم نراه. هذه المعلومات التي أحضرتموها ليست كافية لنعرفه، وأنا لم أرى ابنكما، بالإضافة إلى أنني لم أسمع خبراً من أحد. ابنكما ليس موجوداً في قبيلتنا، هو لم يأتي إلى هنا ولم يدخل منزل أحد من عندنا. أنتما في أمان منا، هيا عودا أدراجكما الآن. هذا فقط؟ ما قلناه سمعتموه، انقليه للبقية، ففي حال جاء أحد آخر غيركما مرة أخرى سوف نريق دماءه أيا كان ودون تفكير. الباب. اجلس. حتى فتح الباب لا تعرف عنه شيئا. جئت من أجل العقد الذي أراد زوجك بيعه. خيراً شاور. كل خير. جئت لكي أشرب القهوة ونتحدث قليلاً. تفضل. هيا اخرج. اذهب عند شهاب. هيا اذهب. هيا. سام. وأنت جهان، تعالي واجلسي أيضا. تفضل. إنها حارة. ما كان حارا هو تلك الملعقة التي ما إن جاءت سيرة الترياق حتى سكبتيها على يد نورة وحرقت جلدها. إن لم أخطئ فلديك أمانة عندي لم تأتي لأخذها. إنه عقد جميل. أعادها لي شهاب في اليوم التالي. شكرا لك. استعاده ولكن ليس من أجلك، لمالكه الأصلي، أليس كذلك؟ أنا وجهان واحد،
حين أعطاها القلادة كأنه أعطاني إياها. لقد قلت المالك من تحدث عن جهان. شهاب أعطى العقد للمرحومة العمة نيسا. العمة نيسا؟ في ذلك اليوم الذي سرقت منك القلادة قلت لك لا ترى وجهها المجعد وعقلها الضعيف، إنها تفهم بقدر كبير كما أنها فطنة. قلت لك أم لا؟ ماذا يعني هذا؟ ما الذي جئت تطلبه؟ الآن أصبت. لذلك فلنفترض أنني أعلم أن عقد المرأة العجوز كان برقبة صبي، والآن لا الصبي موجود ولا العقد ولا حتى العجوز أيضا. يعني أفهم من حديثك أيها الوقح تتهم زوجتي بأنها من قتلت نيسا؟ ماذا يقول؟ جهان؟ جهان؟ أتكلم معك. أجيبي. إلى أين؟ سألتك ما الذي قاله؟ أنا فقط لا أعلم ما الذي جرى بينكما، أليس كذلك؟ ما الذي كانت تفعله قلادة نيسا في حديقتي، ها؟ لقد أرقت دماء عشيرتك يا جهان. اهدأ سامسام. لو لم تكن يدك ملوثة بالجريمة لما بقيت صامتة. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا جهان يا إلهي. سامسام المسكين، أنت جاهل جدا بكل شيء. أتمنى لو لم أوقظك. ليس من السهل العيش بجانب امرأة تفوح منها رائحة الدم. هل لديك شاهد غير ابنك المجنون؟ لا. لذا أغلق فمك عن التهديدات وافعل ما تريده. الليلة الماضية وسط عواء الذئاب جاءت لطيفة إلى منزلي، لأنها كانت قد سمعت من شهاب أن زوجك أحضر لي عقداً من السيدة نيسا من أجل بيعه، وأن العقد الذي أحضره كان يرتديه ابنها. تخيل الآن معي أنني بدلاً من إخفاء سرك أشهد أن كل ما رآه شهاب وقاله ما كان إلا الحقيقة. تخيل ذلك. الصبي المجنون نفسه يعلن في الشارع والسوق أنه في ذلك اليوم اشتم رائحة امرأة في فناء المرحومة، نفس المرأة التي لديها اليوم تذكار معيب من شهاب. أتمنى أن تكوني قد فهمت كلامي ومقصدي جيداً. أنت على رأس عديمي الشرف يا شاور، وأنا بدون حمية وعزيمة أخذها وسط السوق وأعلن عن جريمتها. فماذا عنك؟ أنت تعرف القاتل، تكتمت عنه وتتفاوض معه. بماذا ستجيب؟ ما عليك أنت. بيننا وبين ليث حساب قديم جدا. والله يرتجف جسدي بمجرد حديثك عنه. بأي عقل ومنطق أخذت زوجتك بدون سلاح إلى قبيلة البرابرة؟ ألم تفكر أنكما قد تتعرضا للأذى؟ لم يكونوا غرماء لها. كان حالها مضطربا لدرجة أنها لم تكن تميز الصديق من العدو. ماذا كنت سأفعل؟ إنها رحمة من الله أنك لم تذهب إلى أرض أخرى مرة ثانية. حبيب بيك، أنت تعرف تفاصيل وجه لطف علي بشكل جيد، حتى أفضل مني. أردت أن أطلب منك طلباً، أن ترسم وجه لطف علي. أريد 4 صور. اللون لا يهم أبداً بها، يكفي أن يكون ثابتاً لا يفقد معالمه بقليل من الرياح والمطر. غير الوجه.
ما العلامة التي يجب أن أضعها في الصورة لتكون معروفة للجميع؟ لترسم قلادته. في هذه المرة الأمر يتعلق بالربح يا أخي، مربح جدا. لا تظن أنني لم أكن أعلم أن زوجتك كانت تثرثر بين الناس أن ابن شاور قاتل وعلينا أن نطرده من المدينة. لشاور 1000 أذن وفم واحد. لخص يا شاور. الخلاصة ومختصر الكلام أن تتواسط بيني وبين الهمج. أعلم أنه لا يسمح للغرباء بالدخول للعشيرة، لكن حاجة شاور اليوم أن يتعامل معهم. خذ رسالة مفادها أن صائغا أمينا في مستورون يشتاق له. هذا مستحيل، فلساني منذ سنوات لم يأتي على ذكر قبيلتي، ولم أتقفى عنوانهم حتى. اسمع ما أقول، مقابل هذه الخدمة أنا سأغلق فمي عن الأوساخ وعن الوحل الذي غطى هذا المنزل أيضا. سأغلق فمي وسيصبح الأمر سرا بيني وبينكما فقط. ولكن غزال عطش لدمي، كيف يمكنني أن ألين قلبها وهي جالسة تنتظرني تعد الأيام وتقوم بشحذ الخنجر؟ هذا هو فنك اليوم، استبدلي المستحيل بالممكن. لا أستطيع ذلك. أنت أدرى، إما لطيفة وإما الغزال، وأخبريني قرارك. صائب، هل خربوا الفناء والشارع حتى تلعب هنا؟ جهان، هل لا تضعين لي القليل من الورد على وجهي؟ أي طفل هذا من ينادي أمه باسمها مثلك؟ ولكنك لست أمي. أنا من أربيك، وأنا لست خادمتك لتعاملني كالرجال الضخمين في المنزل. وإياك أن تقول مجدداً جهان. أمي الغالية، هل يمكن أن تعطيني بعضاً منها؟
ضعي لي مرة. هيا. موافقة، حتى لو أن النساء فقط من يضعنها، لكن لا مشكلة هذه المرة. اذهب. قبل أن تتطاير الحمرة عن وجهك ستلفظ اسم أمك. صائب، لما على وجهك حمرة خدود؟ ابتعد. ايه؟ وهل علق عملك عندي لتغيري لون ورائحة المنزل؟ لا يمكنني فعل شيء بدونك. إن لم تكن موجوداً لا أريد الدنيا. أعرف. سأخذ عباءتك. بأي يد طبخت لي يا جهان؟ هذه اليد أم هذه؟ لا تقولي إنها نفس اليد التي خنقت بها نيسا. انتظر قليلاً وشاهد معي كيف ستعود السعادة لمنزلنا وتشرق كنور الشمس مرة أخرى. اجلس. حسناً، ماذا ستفعلين مع شاور؟ هل رأيت عينيه؟ كان كذئب متوحش عثر على صيده. إن وقفت بجانبي سأقفل فمه ونملأ عينيه بتراب القبر. ماذا ستفعلين؟ سألت ماذا ستفعلين؟ كما فعلت مع العمة نيسا ولطف علي أيضاً سأفعل مع شاور. أحضرت إلى منزل امرأة قاتلة. جهان، هذه آخر مرة تتحدثين فيها عن القتل. سام توقف، أنا أتحدث إليك. ساعدني بأن نغلق فم شاور لكي يتحقق ما نريده كلانا. أنا لم أكن أريد، أنت من أردت ذلك. عديم الحمية.
ما هي الرسالة التي تريدين إيصالها؟ وأنت تعلمين أن لقاءك ثمين جدا. كنت تعرف قيمته، فلماذا أتيت إذن؟ لا زلت كما أنت خورام. هل ترين هذه الدنيا؟ شجاع جاء كي يلتجئ بضعيف. لقد علقت بمستنقع قذر بناء على هذا العبء الذي وضعته على كتفي. خذ بيدي. حتى لو وقعت في نار جهنم فلن يمسك بك أحد. ما وراء جهنم هو المصيبة التي وقعت بها. عندما حملت حقيبتك على كتفك وانتهكت عادات القبيلة وأرقت ماء وجه والدك، ألم تفكري بهذا اليوم؟ لو كان والدي اليوم على قيد الحياة لما طلبت مساعدة أحد. ليس موجودا، لقد توفي. هل ستساعدني أم لا؟ لا. أعرف صائغا كبيرا رأى علم الذهب في مصر والهند. استمع لكلامه، قيده في مكان وأعطيه حسابه فقط. ولكن منذ متى وأنت تجالسين الصائغين يا جهان؟ وماذا تريدين منه؟ افترض أنني مدينة له. إذا عرفت غزال لن تتركك على قيد الحياة. قم بإخفائه بشكل لا تعرف به لا غزال ولا غيرها. تعلمين أن طويل القامة ينافس سيف 1000 رجل بلسانه. لا أقدر عليه. تعاملي معه أنت. كان علي أن أعلم أن العقدة التي وضعتها على صدرك لا زالت في حلقك. خرام، كل العار للقبيلة التي فيها رجل مثلك. لعل عاقبة كل ذلك الكلام الذي تتمتمين به وتخشين قوله أن تعود عليك بالخير يا لطيفة. أنا أخجل من قوله، ولكن علي أن أقول إنك أب أيضا، وتعرف كيف هو حب الأطفال. هناك شخص ما ادعى الحل. وما هو الحل إذن؟ العثور على لطف علي. أهو خير؟ لا أعرف خيره من شره. فقد جلبت الغجرية أخباراً من الغيب تقول بها إنه إذا تم الطلاق بيني وبين ليث وأصبحت امرأة وحيدة، فإن لطف علي سيعود. ما الشيء الموجود في عيني لطف علي حتى يشبهه بليث هكذا؟ أبي، أعلم أن كلامي مر مثل السم، لكن قرار لطيفة هو ما سمعته. فالعثور على ابني قيم جدا، ومهما كان ثمنه، حتى لو أنه طلب روحي لأعطيته إياها. أتعلمين يا لطيفة، أنظر إلى الصورة وأرى فيها ليث بشكل دائم.
وجهي أسود، لكنني سأفعل ما قلته. لطيفة. ليث. ليث. ماذا حدث يا حبيب بك؟ ماذا قالت لطيفة؟ أصيبت ابنتي بالجنون. لطيفة تريد الطلاق منك. قالت ذلك لأنها تعتقد أنها بانفصالها عني ستجد طفلها. سأذهب لأهدئها. ولكن كيف؟ بوساطة الدواء؟ هل يستطيع دواؤك أن يفعل شيئا لتبتعد لطيفة عن هذا الطريق؟ أيمكنه أن يفعل شيئا يجعلها لا تستيقظ في الليل؟ هل الدواء الخاص بك يودئها لتهدأ أم تموت بهدوء أكثر؟ حبيب بك، أنت تحترق لفقدان طفلك لطف علي، وأنا أحترق على حفيدي. لذا فاحتراقي مضاعف، إن احتراقي مضاعف. لقد قال الحكيم: إذا استمر هذا الأمر هكذا فإنه سوف يجف من جذوره. ماذا علي أن أفعل؟ أنا حائر. أنا متأكد من أن لطيفة لا تطيق صبرا على انتظاره. لطف علي، اسمه لطف علي، عمره 7 سنوات. لقد سرقوا فلذة كبدي. إن رآه أحد في الطريق وله حق في رقبة أم سقطت من خوفها عليه. هذه صورته، هل ترونه؟ عمره فقط 7 سنوات. شعره مجعد وعيناه سوداوان بسواد الليل. إذا أحضر لي أحد علامة منه فسأعطيه كل ما عندي من ممتلكات. انظر يا سيدة، ألم ماذا تري؟ تفعلين هنا لطيفة؟ لطيفة، انظروا إليه، اسمه لطف علي. انظر، ألم ترى؟ لا أعرف. عزيزتي دعينا نذهب. هيا انظري بنا. إليه. لطيفة، هذه هيا بنا صورته. لنعد إلى هذا المنزل. ابني. ألم ترى؟ لطيفة، هيا بنا. لطيفة، انظروا هيا لنذهب. إليه. لطيفة. أنت تطلبين الطلاق للمرة الثانية، مرة قبل وفاة العمة، والآن وقد أخبرت حبيب بك لن يصل الموضوع للمرة الثالثة. سأجد لطف علي بأية طريقة، لكن ليس بالطريقة التي رمتها الغجرية أمامك. لن تنفع القافلة بشيء. ماذا حدث؟ قبلت أن يموت. ماذا نفعل؟ هل أنت ثمل؟ بل أكثر صحوة من أي يوم. في الصباح قلت لا، تقول نعم بالليل. ما السبب؟
اليوم وسط السوق ذلني وهددني بقسوة لدرجة أنني رضيت ورضي قلبي بقتله. هل لديك خطة أم لا؟ لتقم بمساعدتي، ولن يفهم أحد أي شيء. على الأرض والسماوات والكرات، بين المناجاة وكل الكلمات، لم يرى أحد كلاما أجمل من هذا الكلام. على خاتم الأنبياء محمد الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. لقد أعطانا الحق الوعد بالخير والحسنات، وعدنا بالجنان المملوءات بالنعيم. إن ترد سيكون نصيبك هذا النعيم. على خاتم الأنبياء محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. لروح العمانيس الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. جزاكم الله خيرا. شكرا جزاكم الله. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله الخير. بسم الله. بسم الله. أبي، لقد أرسلت والدتي طعاماً لك. أتيت وحدك مرة أخرى يا عزيزي؟ أنا لست وحدي، لقد جئت مع عمتي. نفس العطار. السلام عليكم. حتى يوم أمس كنت أسمع أصوات الضحك والسعادة مع أهل السوق. إنه الزمن يا شاعر، أحيانا مرا وأحيانا سعيدا. على الرغم من أنك لا تقدر قيمة الصداقة، لكن من أجل الذكريات القديمة والصادقة التي لم يبق منها شيء، جئت إلى دكانك لتعلم أن شاور أيضا يفهم حرقة الولد. وإذا كان هناك أي مساعدة بوسع تقديمها فاعتمد علي. لك العمر الطويل، لن أنسى لك هذه الرجولة ما حييت. أنا سعيد لأنك لست بجانب لطيفة، ولأنك لست معها إذا أرادت أن تخفف حزن أيامها. لكن من المؤسف أن تنتهي حياتكما معا. ماذا قلت؟ قلت أنك سلكت طريقا جيدا، فالعثور على لطف علي يستحق عمل كل شيء. أخبر لطيفة أن ما يجول في رأسها انتشر في كل مكان. الجماعة هنا تقرأ كل ما في رأسك مهما حدث، فما بالك ما يخرج من الأفواه؟
إنها قلقة لدرجة أنها لا تسمع صوتا أو تقول كلمة. رؤية نفاد صبرها تحرق كبدي. أنا خائف من ذلك اليوم الذي يخدعنا به كل أحمق ويكون العدو سعيدا. هل أنت هو ليث عطار؟ نعم، تفضل. لقد سمعت أنك فقدت ولدا اسمه لطف علي. ألديك بشارة يا أخي؟ أجل، ولكن للأسف الخبر ليس جيدا. ليث اجلس. أنا حفار قبور، أعمل في مقابر عدة قرى تكاد لا تختلف عن الصحراء. الأسبوع الماضي ضللت طريقي وأنا عائد إلى منزلي، وصف عاصفة قوية، وحينها عثرت على ولد كان ملقيا وسط الصحراء، نصف ميت ولم تغادره روحه بعد. رفعته على ظهر حماري وأخذته معي للمنزل، وبعد أقل من ساعة وافته المنية، وقبل أن يغمى عليه وبينما كان يستعيد وعيه تلفظ بصعوبة باسمك. عرفت حينها أن اسم والده ليث. ما العلامة التي وجدتها عنه؟ قافلة كانت تعبر القرية تحدثت عن اختفاء ولد، ما أن أتوا بعلامة منه حتى عرفت أنك والده وجئت إليك. هل لديك علامة منه تجعلني أصدق ما تروي؟ كان شعره أسود بعينين سوداوين وأصابع ناعمة وجسد نحيل، وكان بنصف طولك تقريبا. إن نظرت إلى صورة وجهه هل ستعرفه؟ بالتأكيد سأعرفه. أين ابني الآن؟ لقد انتظرت يومان آملا بالحصول على أخبار، ولكنها لم ترد. ولو أنني تركته لفاحت رائحته، لذا دفنته إكراما له. هل هذا هو؟ إنه هو. ليث. جعلت فداءك يا بني، لقد أصبحت نحيلا. هل ما زلت تضع الحمرة على وجهك أم أن لونك قد أصبح شاحبا؟ لقد أصبح شعرك طويلا، سأقصه بنفسي لك. انظر، لقد حكت له ملابسا بطوله، لعله يصل ويكون قد ارتدى لباسا قديما.
لقد وعدت نفسي ما إن يصل فلن أغلق عيني عنه لأي لحظة، ولن أبعده عني أبدا. ليث، إياك أن تظن أننا حين سننفصل سأخرج حبك من صدري وقلبي. لا أبدا. فقط حتى يعود لطف علي لحضني. حسنا. صمتك هذا هو علامة الرضا. جعلت فداءك لأنك رضيت. والله إن قلبي غير راضٍ، لكن لا خيار لنا. نحن مساكين أننا وصلنا ليوم كهذا. عندما يظهر لطف علي كل شيء سوف ينتهي. ليث، ماذا حدث ليث؟ هل أخبرت لطيفة؟ إنها ليست بخير أبدا. يا الله، إلى أين تذهب؟ ليث، ليث! دفنته هنا. لطف علي ولدي.
لقد خدعت يا رجل، لقد خدعت. كنت على وشك الموت في الحقيقة، مع كل هؤلاء الذين دفنتهم بنفسي. خدعت من قبل الدنيا. حبيب بيك اشتكى أن ابنته ستموت إذا بقيت بانتظار ولدها، وأنا شاركته بهذه الكذبة. لقد حرقت آخرتي. صدقني، أنا أخاف الله. أرجوك سامحني يا أخي. أنا لم أقصد أن أؤذيك يا أخي. سامحني لعل الله يغفر لي. لا أريد الموت والذنب في رقبتي. تعال وخذ المال الذي أعطاني إياه حبيب بيك. لذا فاحتراقي مضاعف، إن احتراقي مضاعف. لقد قال الحكيم: إذا استمر هذا الأمر هكذا فإنه سوف يجف من جذوره. أنا متأكد من أن لطيفة لا تطيق صبرا على انتظاره ما لم ندفن انتظارها هذا.